بلاد سميت نيهون أضحت مثالا وتهون فيها من كل بكر تدعوك للتفكر تعطي دروسا للسكاي في كل شيء كوماكاي معجزة في الكيزاي رغم الركود جينزاي إبداع في الجيجيتسو والعلم والإيجيتسو مدرسة في الجينزاي وفي تدني الهانزاي أعجوبة في السانجيو بدءا من صنع النينجيو مرورا بالشينكانسن وصولا للأوتشوسن قد نهضت من هايسن فعلمتنا الكايزن كيف إتقان السيهن وصنع كل شوهن أما الشينكانسن يتري وفي التوقيت بالتري أما المباني شكري عند الزلزال شنري أما الشوارع كومي ولا ترى فيها قومي ولا ترى أي أسن بل المليح والحسن تصميم فذ في السماء لكن عيبها سماء والأكل طيب أماي قائمة بلا شماء حباها ربي بشزن حيرت لب المتزن لا ترى فيها أيهن لها القلب يهفو يحن كانت هذه مقدمة فارجع لها وقت الهمة تمعن في كل سمة عن شعب هذه الشمة في شعبها هيميتسو جان أهم أم إنسو كيف أفاقوا إتسو وللمعالي أرسو شعب يكد كالأري بلا كلل أو أنزري قليل النوم تشبري يأبى الكسل والنمبري باللفظ لا يعبر فدوما دوما قنبر مهذب مؤدب طفلا كبيرا تطب نظامهم ميغوتو حياتهم شيغوتو أمانة لزيف فلا تضيع صيف وقوف عند الشينغو حتى تغدو أو شينغو يساعدون المايغو اصطحابا حتى السايغو صبر لطول الريتسو حرص على السكيتسو يكرر سميمسا بمعنى شكرا وقومن زبونهم أكياكسما تسمية بها سما فيهم أضحى مكرمة يعاملوا كأوسما ترحيبهم إلى الشاي والطلب كداساي وقولهم إمتا أوماتا سيشيماشتا صفات فيهم طيبة في البيت أو في الإتشيبة والآتي هم وهن أوتوكو ثم أنا الرجل الياباني أخبرني عنه ناني مجتهد سديد الرأي محتمل كل تسراي أجداده الساموراي فقطعا للعارك راي وهو أهل للشنراي صفات فيه هونداي لا يشتكي من زانجيو لرفع قدر الكينيو أما المساء فالسك رفيقه حتى الأك نساؤها شينسيتسو رقة كالشينسيتسو بوجه كالمانجيتسو وطعم الهاتشيميتسو جمالها دنسيتسو حياؤها هونشيتسو الزوج توكوبيتسو وبيتها تايسيتسو منذ القدم نادشكو فدوما رشكو تربية كيبشكو تعامل يساشكو تهذب وكنجو صدق دفء في الكنجو في حسنها كالشنجو من حبها لن تنجو خدودها كالمومو براءة القدومو تسلب لب المونو عند لبس الكيمونو لا ثقل ولا فتور نشاط خفة التور نظارة مثل النواء بلا تروم أو شواء إذا من الشحم تشكو عليك بالنيهون شوكو تجد أغلبه الصاري وشيء منه كتري إن استسغت السوشي تعشقه للتوحش حبه في قلبي نما برغم كونه نما كالمغرو والكامبوري ويؤكل كدنبوري والسامون والنيجي تورو فطعمه تورو تورو والإبي والهاماتشي والكني والكمباتشي إن عشق الساشيمي كالنار في الهشيمي
ولسعة الوصاب وخزها في الأعصاب بلا إذن أواب تنطلق الهناب ومعكرونة الصبا لها الفؤاد قد صاب وفي السيوف تغمس يلذ الطعم مصمص وأختها تدعى أذن هي أثقل على البطن ثخينة لكنها تغدو لها في حالها وإني لك لضامن في أن تحب الرامن طعم تجده مغبطا لكن احذر من البطا كذلك الجيوزا أكله لن يجوزا إلا إذا الهكينيك لم يكن البوتانيك وأكلة التاكوياكي ترى لها كغاياكي مطلية بالصوص شهية في اليوس وأخطبوط في النكا في الفم يغدو نيزك فلا تأكله حتى تراه سامر شطا أما الأوكونومياكي من طعمها لن تشتكي قوامها الكابتس أما الصبا فابتس وما يقلى بالأبورا المشهور منه التنبورا كالتوغراشي والأيو بالملح أو بالتنسيو وفي الشتاء فالنبئ الفصول الأخرى مختبئ طعام أطس يحيل البرد نطس ومثله الشبو لطعمه ستطرب شهي بالقمادر له يسيل اليدر وعينك إن لم تذق يكينك فشويه على السم دوام للتبسم والمذاق لليكيتور ولا في البال يخطر أكل الدجاج بالكش أسهل من مسك الهشي كذلك أكل الأودن أكل ذو نفع للبدن مما يحويه الرنكون والكونياك والدايكون وبالسرور كنجر عند شرب الميسوشير مدفئ للكرد إذا الشتاء برد أما شراب الأوتشا يروي الظمأ والعطشا أصنافه كالسنشا واليوكوتشا وماتشا جمايتشا وهوجيتشا صوباتشا وموجيتشا وأيا كان السنكو فنافع للكنكو وخمرهم نيهونشو المشهور منه شوتشو يستخلص من الكومي وقد ترى فيه أمي وإذا استسغت الأنكو فالوضع صار سايكو فأكثر الوغاشي الأنكو فيها محشي فهذا بعض الوشك وهو كثير التكشك فمنه كل إن ترجو عافية وتشوجو أما نهن بنكا فهي لنا إبنكا بالمدهشات متشتا وبالغريب تسمتا رموزها فتكسان دخيلة وكوكسان سنبدأ كزوير طوبى لمن أبوير سلامهم بالأجج نراه أمرا فشج عند اللقاء والواكار وعند قول أوتسكار وباختلاف الكنك تدرج في السنك يكفي الزميل الإشك أما الزبائن أفكك يغدو المزاج شنسان عند دخول الأنسان أنواعها مرو كالسنتو والروتنبورو تجلي الهموم والأورق وتجعل الجلد كير تنشط الجنكانكي فتصبح فورا جنكي وجهاز في التويريتو يسمى وشوريتو فيه من العجائب ستكشفها مع الهب ضبط لقوة الميزو فلا يحدث أن يكز والكرسي صيفا تمتاي وفي الشتاء التكاي ويفتح جدو تكيلة المس اليد السكي فيه الجلوس كيتكي به الحمام كمبكي يعطي صوتا سراسر ليخفي صوت الأونر فيا له من هتسوم قد فاق كل ستسوم وليلة في اليوكا تسوى در ومرجان لباسك اليوكاتا تهنأ به نكاتا أنعم بالريش والقطن عند افتراشك الفتن نوم على التتامي دواء للإتام والمهرجان تستكي والصيف فيها سيتكي إن لم تذهب للمتسور فابكي من التحسر أجواؤها تنوشي ترفه الكناشي كثيرة سمازمة وفي الأرجاء مقسمة فطوكيو كاندا ماتسوري وفي كيوتو ماتسوري الشمال يوكي ماتسوري والغرب تنجي ماتسوري
والرقص أيضا في الأوبن وما يرمى في الساتسوبون أيضا راقب سوكوشي كيف حمل الميكوشي ودائما يغدو الوداي عما يباع في الياتاي فجربه بلا هجي فهو لذيذ في الأجي بشنتهم شنكوسور وللأسلاف ماتسور كل يزور الجنجا ولو كانوا مشنجا ودين بوذا أيضا تماثيل وسيدا واسمه هوتوكي بدون كامينوكي ويوضع مستترا في عمق ما يدعى الترا فالبوكيو للسوشيكي والشنتو للكيكونشيكي زهور السكرة تظهر عند تباشير الهر لون مورد زهي تأمل حسن هذه عندما تبلغ المنكاي تزهو أياما مجكاي ثم تهوي وأتشير كل بالحزن كنجر وفي زوالها الحياة رمز للدنيا الهاكناي فالنقص بعد الكنزين من مفرح لمحزن لذا فالناس في الهر لزهرها تجمهر كؤوسهم تدار وهم أرضا سوار بها تنوش اندر لكن مكان كندر فموقع الهنام مملوء به تنامي وعندما يأتي الأكي يعلو احمرار كلك يدعونها بالممج يعز الوصف بالموج تحمر إكناري بلون قان النار فهي في الحسن الزاهي قد فاقت الأساهي وما يسمى الوفك فهي نقيض اليوفك أشهرها الكيمونو تجلت فيها الساينو تلبس في وقت الشكي مثالها الكيكونشكي تجذب الناظر الإيرو نقوشها إيرو يلف حولها الأوبي فيعطي حسنا وكبي لكنه كروشي لأصحاب الكروشي وليكتاف لبس في المتسور والأنسن أما بنطال الحكمة أنيق الشكل محكمة وما استطال من صد فيدعى بالفري صد تلبسه الميكونشا وليس للكيكونشا وغانيات الجيشا قد غارت منهن الرشا يغدو الرجال جوشا لهن واقسيشا وجوههن مشير وشكل الشعر كالشير تسلي الضيف بالماء تصب الخمر نمباي تغنجا أمايرو وللقلب تسكمايرو بحبها تشيغايرو للعاشق هكايرو حذاؤهن الزوري كالمشي فوق الكوري وأيضا يلبسن القطع في المشي لسنا بالهتاء ففي الزقاق أطري تمشي الهوين يكري وصوت الخف في الجيو يسمع من بين الزاتسوون وأنواع للغاكي تسمى بالوغاكي كمثل عود الشمس كان الرفيق للسوسن والتايكو والتسوزومي قرع له هزومي والشكوهاتشي والبيوى لحن منساب كالكاوى وآلة تدعى كوتو هي في عزفهم موتو ومن غنائهم انكا عن الغرام والكنكا والشعر منه هايكو لغز فلا يفك أيضا وكا وتنكا يجيده ذو الحنكا والمسرح أمومك كالبنك والكبك وأيضا فن يدعن أداء يستثير النوع كذلك الكاكتوغي تهذب الفريوغي كالكاراتيه والأيكيدو تحكم بالجيكيدو والجوجوتسو والكندو والنينجتسو والجودو والكيودو والناغيناتا لكل فن شكاتا أما مصارع السومو ضخام الحجم إتسومو أعلاهم يوكوزونا يلقم خصومه السونا والتالي فيهم أوزكي الثاني منهم في السكي وبعده السكي ثلاث نذكرهم داكي نزال فوق الدهيو فيها التحكيم والهيو ويربط حول الكوشي لبس يدعى بالفندوشي من الفنون فن الصدو وما يدعى فن الكادو تنسيق الزهر في الكابين يطمئن القلب الكابين ولن تحتاج هاسمي كي تصنع أوريغامي فن راق ذو فوكامي في تسورو أو في أوكامي وأيضا فن البونساي أشجار جد تشيساي أشهرها الهينوكي والماتسو والكياكي
أما رسوم الأنمي مبهجة لكل ما تسلي عند الكودوك ينتج عنها تشودوك. معلوم أن المانجا صيتها عم الجينجا محبوكة في المانكا يدعى الرسام مانجاكا. والمرض الفتاك في هوس الأوتاكو تستهلك من وقته تستنزف السيكاتسوه. لكن منها المجمع تحوي على ميساشيما مثل أعمال ميازاكي فهو الوحيد في الساكي كاتونارينو توتورو وأيضا سنتو تشيهيرو أيضا مونونوكي هما روائع بلا شماء. وفي غرف الكاراوكي يحلو الغناء للأكي يرون فيه كايشو من ستوريس شوجو. يغرق في الدورونكو من يلعب الباتشينكو نوع من القمار وكله كتاري. فهذا هن إتشيبو فذكر الكل يصعب وشرحه لا ينتهي لذا تعلم كله. تعلم البنك حتى تفهم كيف الكانجاي كاتا فهو لك الهيكيتسو للحيرة الكايكيتسو. وخير الختام والجوب صلاتنا على النبي في كل حين كل على الأمين المجتبى.